ازاي اعرف اللي عندي ده شوية حزن بسيط وهيعدي ولا انا عندي اكتئاب؟ في 4 شروط لو اتحققوا يبقى اللي عندي ده اكتئاب مش مجرد زعل وهيروح لحاله. اول شرط ان في 9 اعراض لازم يكون عندك على الاقل 5 منهم، 5 مش اقل من كده. العرض الاول انك اغلب الوقت قاعد مكتئب ومتضايق وحاسس ان انت مش تمام. العرض التاني إن الحاجات اللي أنت كنت بتعملها بتبسطك وبتريحك وبتفرح وحاسس باهتمام وعندك شغف، فجأة كل الحاجات دي بقت مملة وفجأة ما بقتش مهتم بأي حاجة. أو من الأعراض إنك تكون بتاكل كتير قوي أو بتاكل قليل، بتنام كتير قوي أو مش عارف تنام خالص، عندك نشاط زيادة وبتتحرك ومهيبر أكتر من الطبيعي بتاعك، أو مش قادر تتحرك وخملان وقاعد في السرير. والعرض السادس إن أنت على طول حاسس بإرهاق وإن أنت مش قادر تتحرك ومش قادر تعمل حاجة. العرض السابع إن دايما عندك إحساس بتأنيب الضمير بسبب ومن غير سبب، وحاسس إن أنت ملكش أي لازمة في الحياة ومش عارف أصلا أنت جاي الدنيا تعمل إيه. ورقم 8 إنك بتحس بصعوبة في التفكير أو بتحس إن أنت مش قادر تاخد قرار. ورقم 9 والأخيرة إن عندك أفكار ليها علاقة بالموت وبالانتحار. لو عندك 5 من ال9 أعراض دول فأنت كده عندك اكتئاب، بس بشرط لازم يكون عندك من ال9 أعراض دول أو من ال5 أعراض دول العرض بتاع إنك حاسس بالاكتئاب طول الوقت أو أغلب الوقت من يومك، والعرض الخاص بإن أنت حاسس بملل ومفيش أي حاجة بقت بتفرحك. تاني شرط إن الأعراض دي تكون عندك على الأقل أسبوعين بشكل يومي من غير انقطاع ومش بتهدى خالص. الشرط التالت إن الأعراض دي لازم تكون مأثرة على حياتك، مأثرة على شغلك، على دراستك، على علاقاتك، على حياتك وعلاقاتك عموما. يعني لو انت كان عندك الأعراض اللي فاتت دي بس حياتك ماشية عادي والحياة حلوة ومفيش مشكلة، كده ما نقدرش نقول ان انت عندك اضطراب اكتئاب محتاج علاج. لازم يكون الاكتئاب ده مأثر على سير حياتك الطبيعي. الشرط الرابع ان الأعراض دي ما يكونش ليها أي سبب عضوي أو طبي، يعني ما يكونش عندك مشكلة مثلا في الغدة الدرقية، نقص فيتامين زي فيتامين د، أو أي مشكلة تانية طبية، ولا يكون أثر جانبي لدواء أنت بتاخده، لأن في أدوية كتير زي أدوية الالتهابات مثلا بتعمل أعراض من أعراض الاكتئاب، ولا يكون حضرتك مدمن. لو عندك الأعراض دي أو تعرف حد ينطبق عليه الشروط دي يبقى استنينا الفيديو جاي علشان نتكلم عن شوية نصايح إزاي تقدر إن أنت تتعامل مع الاكتئاب وتخليه يهدى شوية.